السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم في الكور الثاني من لي لوسون ديال لا 3 دي. دونك في هاد الكور هذا غادي نوريكم كيفاش تظهروا واحد لو تكست هنايا في لونفيرونمون 3 دي ديالنا. الوغ قضية سهلة. دونك غادي نبداو. غنشوفوا واحد الميزة اللي في السينما 4 دي اللي هي سميتها الموغراف. الموغراف فيه بزاف د الحوايج اللي نقدروا نديرو به. الوغ غادي نوريكم شي شويه بشويه وان شاء الله كلشي غادي يتفهم. دونك اولا قبل ما نبداو في لونفيرونمون 3 دي ديالنا غادي نديرو الريغلاج. دونك جينيراليتي ما تنقيسو والو. بري ريغلاج غادي ناخدو حنايا فيلم فيديو، حيت غنديرو واحد لانيماسيون صغيره. دونك اش تي تي في 720 ايماج كورونت غنحيدوها وغنديرو ابيرسو باش يخدم داك لانيماسيون ديالنا، حيت الا خلينا ايماج كورونت غادي تبقى غير ايماج وحده. غادي نديرو في انغيستري، غادي نسميه كور نيميرو 2 وغادي ندير له فيلم ا في اي. الوغ اللي عنده الماك يدير كويك تايم فيلم ا في اي ملتي باس. ما تنقص هادشي اونتي اليازينغ غادي نديرو او ميو باش شويه يكون ليماج ليس، ونديرو هادي انيماسيون ما نديروش ايماج فيكس. الوغ يمكن صاوبت كلشي صافي. يلا نبداو دابا نحطو الديكور. الوغ افون ما نبداو هاد لونفيرونمون ديالنا غادي نحطو واحد الديكور باش يجي شويه زوين، حيت حنا غادي نديرو انيماسيون. دونك خصنا شويه د لي لوميير واحد لو سول. دونك شنو غنديرو؟ غنبقاو مباركين على لا لوميير وغادي نمشيو لهاد السول. دونك غنطلقو غادي يبان واحد لو سول اوتوماتيكمون. الوغ هاد لو سول هذا نديرو روندو غيكون عنده لون باغ ديفو. هنا غندوبل كليكيو هنايا وغنصاوبو اون تيكستور. دونك دوبل كليكي على التكستور، غنحيد لا سبيكولاريتي وغادي ندير لو سول في الزرق بحال هكا هكا زرق، وغندير له شويه د لا ريفليكسيون غير شويه شي 7% بحال هكا، وغادي نديبلاسي لا تكستور وغادي نطلق. دونك هنايا عندنا واحد الزرق شويه صافا. دونك شنو غندير عاوتاني؟ غادي ناخد واحد لا لوميير باش نديرو شويه ديال الضو. هنايا غناخد لا لوميير غادي نديها بحال هكايا. دونك لي زوتي ديبلاسمون راه وريتهم لكم المره اللي فاتت. اللي ما تبعش يمشي للكور الاول راه غادي يلقى لي زوتي ديبلاسمون كيفاش نديبلاسيو لا سين، ونقدر نعاودو الا بغيتو. الوغ هذا باش ديرو ديبلاسمون ليبر كتخاو مواركين وتدورو كوم سا. هادي باش تقرب وتبعد، ولا تقدر تخدمها حتى بلا موليت الا عندك لا موليت لا سوري. وهنايا لوتي د غوطاسيون تبقى بارك وتدور. الوغ انا كندور بالنومباد، نقدر ندير واحد باش ندير ديبلاسمون ليبر هو هذا، و3 باش ندور غوطاسيون هو هذا. دونك غادي نصاوبو بحال هكا، نسونطريو شويه لا سين، وغنمشيو للموغراف ونديرو مو تكست. هنا غيبان لنا واحد التكست. الوغ حنا غادي نكتبو نتوما الاسم ديالكم او البسودو اللي بغيتو ديرو. انا غنكتب اش بي زد برو، وغادي نزيد شويه د لا بروفوندور. الوغ ندير 40 في لا بروفوندور. غندير بوليس، الا عندكم بوليس ديروها، وتقدروا تيشارجيو لي بوليس في هاد لو سيت اللي تيبان هنايا dafont.com. دونك فيه لي بوليس زوينين تقدروا تاخذوهم غراتويتمون. الوغ سا نسونطري هاد لو تكست، ونقدر نزيد له واحد الكونطور، واحد الكوفيركل. الوغ غنمشي للكوفيركل وندير كوفيركل ابيزو، وغادي ندير لهاد الكوفيركل 0.5 بحال هكا باش ما يبانش بزاف. الوغ نتوما تقدروا تزيدوه الا بغيتو. حتى هنايا ندير له 0.5 تيجي بحال واحد لا غوندي هنايا في هاد لي لتر هادو. ما تيبانش، ماشي ما تيبانش، ولكن في الغوندو تيجي فان بحال هذا. دونك الا حيدت الكوفيركل غادي تشوفوا الفرق. الوغ نخلي في هذا لا تكستور ديال لو تكست غادي نديرها بيضاء، وفي لا ريفليكسيون غنخلي ديك 4% بحال هكا 4% مزيان، وغادي ابليكي لا تكستور ديالي. الوغ هنايا عندنا التكست مزيان. دابا نقدروا نبداو في الانيماسيون. الوغ سالينا لا موديليزاسيون ولا سين اللي عندنا. دونك غادي نديرو لا موديليزاسيون.
نبداو في لا موديليزاسيون. الوغ بغينا هاد لو تكست هذا ماشي يجي ويدير بحال هكا نلقاوه بروت ما يتحرك ما والو، بغينا نزيدو له واحد ليفي بحيث انه غيبان بالديكرادي، غيبان شويه بشويه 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 حتى غيطلع كامل. دونك القضيه سهله، غادي نمشيو للموغراف كما قلنا، غادي نشوفوا هاد الكور هذا غنشوفوا غير الموغراف. دونك موغراف افيكتور، خصنا نسيليكسيونيو هاد لو تكست، خصنا ضروري بركو عليه، عاد سيرو الموغراف افيكتور و سامبل. الوغ ملي تنشوف نبركو على هاد سامبل هذا كتشوفوا التكست طلع سي نورمال. غادي نموديفيو لي بارامتر، حيت ضروري تموديفي لي بارامتر باش يخدم. الوغ تتبرك على بارامتر هنايا، كنديكوشيو بوزيسيون، تنكوشيو اشيل ونديرو اشيل يونيفورم، وفي في اشيل غنديرو موان 1. الوغ كتشوفوا لو تكست مشى مبقاش يبان، سي نورمال. غادي نمشيو لاتينياسيون فورم و غنديرو بواط. الوغ هانتوما تتشوفوا فاش كنديبلاسي هاد لا بواط هادي تنشوفوا بان لو تكست يختفي. غنفهمكم. الوغ شوفوا معايا، فاش لو تكست تيدخل في هاد لا بواط روج، حيت عندنا دو بواط، واحد لا بواط جون وواحد لا بواط روج. الوغ فاش نحرك هادي و تيتقيس لا لتر، لا بواط تبدا تتصغر تدخل عاوتاني، اي كتكيتيها كترجع. دونك هذا هو باش نخدمو ليفيكتور سامبل بواط. الوغ غادي نرد بحال هكا و غادي ندير واحد موديفيكاسيون بحال هكا، غنحاول ان التكست هاد لا بواط تضم لو تكست ديالي كامل. فوالا بحال هكايا، نصغر شويه كوميم، و غادي نمشي بحال هكا، غنديه حتى لهنايا و نصغر شويه هادي. دونك فاش دابا غندير بحال هكا غادي يبان لو تكست. فاش غندير بحال هكا هانتوما تشوفوا غادي يمشي لو تكست، غيختفي بحال هكا. دونك بحال هكايا هكا بهادشي باش نتبازاو على الانيماسيون. دونك غادي نخليو بحال هكايا، وفي الفريم 5 غادي ناجوتيو لاكلي. الوغ هاد لاكلي هضرت عليها حتى في الكور 1 باش نديرو لانيماسيون، اللي فايت يخدم في سوني فيغاس غيكون عارف هادشي. دونك غادي نبركو هنايا، وفي الفريم 25 غادي نرد هادي اللور، وغادي ندير لاكلي ديالي. الوغ دابا الا درت بلاي اوب غادي يبان. ولا نقدروا نديروا واحد لانيماسيون اخرى، انا نورمالمون تندير ديما هاد لانيماسيون هادي كتجي زوينه. الوغ يمكننا نديروا حتى واحد لانيماسيون اخرى. غادي نشوفوا بحال هكا هكا. لو غنصغر شويه هاد لابواط هادي. الوغ فاش غنتحرك بحال هكا غادي يقدر يكون نمسحو هاد لي كلي هادو، غادي نمسحوهم وغادي ندير واحد لانيماسيون اخرى. الوغ في الفريم 5 غيكون بحال هكا، وفي الفريم 30 غادي يكون لو تكست وصل لهنا، غتكون دارت بحال هكا. الوغ فاش غادي نديرو في الاول وين نسيت ما سيليكسيونيش الفريم 5. الوغ غنعاود غنمسح هادو، غندير سوبريمي، تناخدو سوبريمي بهاد بالكلافي عندكم لا توش سوبر ولا ديليت. الوغ غنأكتيفي هنا لا كلي، وفي 30 غتوصل لهنا. شوفوا معايا كي دارت بحال هكا. دونك في لو روندو غادي يبان بحال هكا مشاو. الوغ كلكم تكبروا تقدروا تكبروا داك لو طون ديال ليسباس طون اللي غادي يكون فيه، تخلي بحال هكا. دونك هادي غير واحد لانيماسيون بسيطه حتى لي ديبيوطون باش نشوفوا باش يصلح الموغراف. وغادي نشوف واحد ليفيكتور ديلي الا بغا يخدم. دونك غادي ناخد غنسيليكسيوني التكست وغادي ناخد واحد ليفيكتور ديلي، افيكتور هو افيكتور ديلي، وغادي ندير له بواط
دونك بواط بحال هكا فلاتين دي فورماتور افيكتور. غندير سيليكسيون، غادي نسيليكسيوني لو تكست و غادي ندير كوم سا. الوغ وي مخدم والو سي بور سا. بوب بحال هكايا. غادي ندير بواط فيزيبل دي فورماتور. الوغ واحد لو بارامتر اللي يقدر غلط فيه، ناخد ليفيكتور سامبل بحال هكذا. وفاش غادي ندير الوغ هاد ليفيكتور ديلي غادي يخصو واحد ليفيكتور واحد اخر. دونك بلا ما ندخلو راسنا في هادشي كامل، غادي نوريكم هاد ليفيكتور ديالي مره اخرى مي ماشي دابا. انا بغيت غير نوريكم بحال واحد البوتي ديفيل تيبان موراها، مي غنخليو حتى المره اخرى حيت دابا درنا غير ليفيكتور سامبل. دونك تنشكركم على التتبع ديالكم، وما تنساوش كاين hbzpro.blogspot.com. زوروا هذا الموقع هذا وغادي تشوفوا توت لي نيوز اللي كاينين في لي كور ولي توتوريال اللي غادي يبانوا ان شاء الله، ولي بلوجينز هما اللي غادي نقدم ان شاء الله اونطخ لي فيديو. نعطيكم موعد مره اخرى المره الجايه ان شاء الله الكور الثالث، ونتمنى ان هادشي كيعجبكم. ما تنساوش تكومونطيو وديروا دي جيم، وشكرا الى اللقاء. الوغ سمحوا لي نسيت واحد القضيه، هي انني نوريكم لو روندو. الوغ باش ديروا الروندو غتبركوا على هاد الكلاب. اونطخ هاد الكلاب وهاد الكلاب كاين هاد الاورانج اللي فوسط الاورانج، غادي تبركوا عليه وغادي يخرج لكم الروندو، والروندو غيبان دابا مور لا فيديو.